القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية استهدفت من خلالها مدمرتين حربيتين أمريكيتين في البحر الأحمر، وذلك من خلال قواتنا البحرية والقوة الصاروخية وسلاح الجو المسير. وقد تم تنفيذ العملية بعدد من الصواريخ البحرية والطائرات المسيرة. ان شاء الله يعني المعلومات بتقول انه بيصير في وقف اطلاق نار بغزه قبل رمضان. نحن عندنا بتكون في مفاوضات حتكون خلال شهر رمضان. It's in the hands of Hamas right now. The Israelis have been cooperating. There's an offer out there that's rational. We don't know what. We'll know in a couple of days if it's going to happen. But we need the ceasefire. How close is the hostage deal? I was just saying that. The hostage deal is in the hands of Hamas right now. Okay. Because there's been an offer, rational offer. The Israelis have agreed to it, and waiting to see what the Hamas does. نجدد التأكيد أن ما فشل العدو في تحقيقه في ميدان القتال لن يحققه على طاولة المفاوضات، وإن أمن وسلامة شعبنا لن تتحقق إلا بوقف دائم لإطلاق النار وانتهاء العدوان والانسحاب من كل شبر من قطاع غزة، وأن توفير المأوى العاجل والمناسب وإدخال المساعدات لأهلنا وشعبنا في غزة هو أولويتنا القصوى، وأن أي عملية تبادل للأسرى لا يمكن أن تتم قبل أن يتحقق كل ذلك. فقد تم خلال اليومين الماضيين تقديم رؤية الحركة وموقفها من المقترح الذي قدمه لنا الإخوة الوسطاء المصريون والقطريون نهاية الأسبوع الماضي، وأكدنا في رؤيتنا على شروطنا في وقف إطلاق النار والانسحاب الكامل من القطاع وعودة النازحين إلى المناطق التي أخرجوا منها، وتقديم المساعدات الإغاثية والطبية الكافية وإطلاق عملية الإعمار.
Yaklaşmakta olan Ramazan ayı bağlamında provokasyonların önlenmesi gereğine ilişkin mesajlarımızı ilgili yerlere iletiyoruz. Radikal İsrailli siyasetçilerin Müslümanların harem-i şerife girişinin kısıtlanması yönündeki talepleri tam anlamıyla bir hezeyandır. Böyle bir adım atılmasının sonuçları şüphesiz çok ağır olacaktır. The Secretary also emphasized the need for Israel to act urgently to enable the delivery of humanitarian assistance to Gaza and to improve the distribution of that aid inside Gaza.